السلام عليكم. في هذه الحصه ان شاء الله غنبداو مشتقات مركب دالتين. حاول تتم درس الاشتقاق. مشتقات مركب دالتين جيرون اف. نعطي واحد التعريف سهل. لتكن اف داله معرفه على مجال مفتوح اي. كيفاش مجال مفتوح اي؟ يعني مجال مفتوح اي يقدر يكون ا بي مفتوح هكا، يقدر يكون موان لانفيني بليس لانفيني. فاهمين لحد ما فهاد المجال مفتوح اي؟ متفقين. مجال مفتوح اي والجي تالية دالة معرفة على مجال مفتوح آخر نسميوه الشي. باش ما يتغلط لنا مجال آخر معرف على مجال آخر نسميوه الشي. متفقين. شوفوا درنا اللي تكون اف دالة معرفة على مجال مفتوح اي، والجي دالة معرفة على مجال مفتوح جي. بدلنا المجالات. لقاش عندك مركب دالتين، دالة الأولى تكون معرفة على واحد المجال والدالة الثانية تكون معرفة على واحد المجال. متفقين. دابا ندوز التالي. بحيث واحد الشرط أساسي خاص تكون اف دو اي ضمن جي. اف دو اي ضمن جي لحقاش عندك جيرون اف. تنكمل لكم ونقول لكم هذه علاش اف دو اكس تكون ضمن جي. انا نكمل لكم التالي. وليكن عنصر من المجال اف اي. ليكن عنصر من المجال سمحوا لي اي. المهم هاو اي. دابا ندوزو التالي. دابا ندوزو الاشتقاقات تاع جيرون اف. صنفوا لي. دابا اذا كانت اف قابلة للاشتقاق على اي و جي قابلة للاشتقاق. سمحوا لي هذا الاشتقاق على المجال. اما الاشتقاق في النقطة غتقولوا الا كانت اف قابلة للاشتقاق في النقطة لحقاش شوفوا اخترناها عنصر من اي، والجي دالة غنشرح لكم قابلة. غنكتب التعريف باش نشرحو لكم. الاشتقاق على في ماشي بحال ما كنتو حنا. دابا الاشتقاق في نقطة قابل الاشتقاق في اف دو ان فإن دالة جيرون اف قابلة للاشتقاق انا نشرح لكم. صنتوا لي التعريف. انا نشرح لكم التعريف. صنتوا لي. قال لك لي تكون اف. شنو هي جيرون اف اصلا؟ جيرون اف هاي جي رون اف راهي جي تاع اف. جيرون اف دو اكس راهي جي تاع اف دو اكس. متفقين. دابا قال لك لي تكون اف دالة معرفة على مجال اي. هاد اف هادي معرفة على واحد المجال سميناه اي. هاد اف عرفناها على واحد المجال سميناه اي، وشي عرفنا على واحد المجال سميناه الشي. مجموعة التعريف تاع الدوال. متفقين. دابا تصنتوا لي دابا مزيان. بحيث خاص تكون اف دو اي ضمن الشي. تصنتوا لي مزيان. دابا اف معرف على اي. اش كيقصدوا بها؟ يعني اكس اللي كاينه في اف دو اكس راه كتنتمي لاي. اف معرف على المجال اي كيقصدوا بها يعني هي اكس اللي كاينه في داخل اف دو اكس كتنتمي لمجال اي. متفقين في هاد القضيه دي؟ متفقين. عقلوا. جي معرف على مجال جي. مثلا طاك هكا جي دو اكس معرف على مجال جي.
كيقصدو بها؟ كيقصدو بها يعني اكس كتنتمي لشي. متفقين لحد دابا فادي؟ متفقين. دابا اش قالك؟ قالك شي داله معرف على مجال مفتوح اي جي، ها هو. متفقين لحد دابا. قالك في حيت اف دو اي اف دو اكس تكون درنا شتي، هاد اف دو اي درنا شي. دابا انت اش عندك؟ هاد الشي هي هاد الشي هادي، شوف معايا مزيان. هاد الشي هي هاد الشي، هاي هي هاد الشي. اف تاع اف جي تاع اف تاع اكس، يعني اكس اذا اكس كتنتمي اي، يعني بحال كي قلتي هادي عطينا جي، وهادي اش تولي؟ اف دو اي. هادي اش تولي؟ هادي الا بغا يدخل فيها اش تولي؟ غتولي بحال هكا جي تاع اف تاع اي، بحال هكا تولي لك بحال هكا، غتولي جي تاع اف تاع اي. متفقين؟ دابا صنتو ليا، دابا هاد الشي علاش قلنا معرف على المجال جي، يعني يقدر يكون عندك تشار اف دو اي دير من الجي. الا بغات تكون اف دو اي داخله في المجال جي، خاصها تكون ضمن هاد الشي هذا. الا بغات تصنتو ليا، عرفتي علاش؟ انا نشرح لكم علاش. دابا اش قلنا هنا اش قلنا؟ انا نشرح لكم علاش. جي دو اكس اش قلنا؟ جي دو اكس معرفه على المجال جي، يعني هي ان اكس كتنتمي لمجال جي. متفقين لحد الفعل؟ الشي هاي شوف، جي دو اكس معرف على المجال جي، يعني اكس اللي كاينه هنا كتنتمي للجي. متفقين؟ اف معرفه على مجال اي، يعني اكس اللي كاينه هنا كتنتمي لمجال اي. متفقين؟ اكس كتنتمي لمجال اي. الا بغينا اكس، بما ان اكس كتنتمي لمجال اي، تقدر اكس رومبلاسي باف دو اي. الا بغيتي تعتمد على صوره المجال، الا بغيتي دير صوره المجال، اكس رومبلاسي باف دو اي. هاي اكس رومبلاسي باف دو اي، اللي ولات جي تاع اف دو اي. باش نشرح لكم الفكره، صنتو ليا جي تاع اف دو اي، جي تاع اف دو اي. متفقين؟ دابا هنا اش كاين؟ اكس دابا جا كتنتمي جي، اكس دابا جا كتنتمي لجي. متفقين؟ هنا اش كاينه في بلاصه اكس؟ هنا اف دو اكس، يعني اف دو اكس كتنتمي جي. متفقين لحد دابا في هادي ولا لا؟ اكس كتنتمي لجي، اف دو اكس كتنتمي حتى لجي. بغيت لحد دابا والو، قارنت هادي قارنت بهادي. فاهمين لحد دابا؟ فاهمين؟ نكمل. دابا اف علاش بعرفها؟ على اي، يعني اكس كتنتمي اي، يعني اف دو اكس كتنتمي اف دو اي. متفقين؟ يعني هادي بغيتي تدخل على اف اش غتولي؟ غتولي اف دو اكس ها هي كتنتمي لاف دو اي. حنا بغينا ندخلو صورة المجال. متفقين؟ يعني اف دو اكس معرف على، يعني هاد اكس هاد شنو اف معرف على اي؟ اف معرف على اي يعني ان اكس انها تنتمي الى اي، ان اكس اللي كاينه في اف كتنتمي لاي. هادي المقصود تاع اف معرف على اي. متفقين؟ يعني ان هاد اكس كتنتمي لاي، يعني ماشي هادي، يعني ان هاد اكس اللي كتنتمي لاي، اما اف دو اكس كتنتمي اف دو اي. متفقين؟ دابا اف دو اكس كتنتمي اف دو اي، يعني اف دو اكس. متفقين لحد دابا؟ هنا بدا ندخلو هنا الشي، هنا اش غندخلو؟ جامد، كلشي كيعرفها الشي. غتولي جي تاع اف دو اكس كتنتمي جي تاع اف دو اي. هي هادي اللي قلت لكم، هاي انا برهنتها لكم. هاي هي، ما ان هادي كتنتمي هادي، ما ان هادي كتنتمي هادي، يكفيك تعتمد على هادي. انا نشرح لكم كيفاش تنتمي، غنشرح لكم. بغيت نشرح لكم دابا، انا درتها بغيت نشرح لكم اف دو اي علاش دايره ولا شي. تصنتوا لي دابا اش قلنا هنا اكس اللي كاين هنا كتنتمي لشي. متفقين؟ يعني اش؟ يعني اف دو اكس كتنتمي لشي. متفقين؟ دابا نتوما اش عندكم وسط الجيم؟ اف دو اي
هنا اف دو اي، يعني ان اف دو اي مال تنتمي الى جي. ولكن حنا في المجال ما كنخدموش بتنتمي، كنخدمو بدمنا. هذا هو التعليم. في المجال ما كنخدموش بتنتمي، كنديرو هادي ضمن جي. ها انتوما ساليتو، فهمتو لحد دابا؟ شوف تصنتو لي مزيان. دابا حنا هاد اكس معرف على اي، يعني اف دو اكس كتنتمي اف دو اي، كلشي كيعرف اكس تنتمي الى اي، اف معرف على اي، يعني اكس انها تنتمي الى المجال اي، يعني اف دو اكس تنتمي اف دو اي. يعني شديتي اف دو اكس عاودت اف دو اي، درت لحد دابا والو، حقاش ما دخلتش جي ولا دخلت شي. هاي ولا جيت اف دو اكس كتنتمي جيت اف دو اي، يعني هي هادي اللي حصلت لنا متفقين. دابا هاد اكس اللي كاينه في جي دو اكس هنا المجال داخل المجال جي. ولا قارنا هادي الا قارنا مع هادي غنلقاو اف دو اكس كتنتمي لجي. هنا عطينك اكس، هنا عطينك اف دو اكس. متفقين نكملو الشرح. دابا اش عطيك هنا؟ عطيك هنا اف دو اي. متفقين. الوغ اش تولي بلاصه اف دو اكس؟ اش تولي بلاصه اف دو اكس؟ تولي بلاصه اف دو اكس بما انه شوف قارني كتلقى اف دو اكس هي نفس اف دو اي ولا لا؟ شوف بما ان جي دو اف دو اكس كتنتمي لجي دو اف دو اي، كتنتمي فيها، فان هذه راه هي هذه ولا لا؟ شوف اف دو اكس راه هي اف دو اي. متفقين؟ يعني هي ان اف دو اي تنتمي لمجال جي، ولكن حنا في المجال ما كنخدموش بتنتمي، غنديرو ضمنها. هذه الخلاصه، حتى اللي قال لك اف دو اي راه ضمن الجي. متفقين؟ علاش؟ انا نشرح لكم بصفه عامه، حقاش اكس كتنتمي للجي، ودابا انت عندك بلاص اكس عندك اف دو اكس، يعني اف دو اكس كتنتمي للجي، يعني اف دو اكس كتنتمي للجي. وتبع انك انت باغي مجال، ما بغيش اكس، باغي مجال، ما بغيش عنصر واحد اكس، باغي مجال كامل. الوغ واش غدير؟ غتقول عندك اكس كتنتمي اي، اكس اللي كاينه في اف كتنتمي اي، يعني اف دو اكس كتنتمي اف دو اي. ولا تحدبوا دخلت من اف ومن اف. متفقين؟ اش كتقول يعني ولات بلاصتي هادي اش غتولي اف دو اي. هاي متفقين. اش كتقول دابا هاد اكس هادي حتى جي الاكس راه كتنتمي لجي. متفقين؟ يعني اف دو اكس هادي راه كتنتمي لجي. متفقين؟ مادام تحدد هاد اكس راه هي اف دو اكس. متفقين لحد دابا فين؟ متفقين. اش قلت هاد اف دو اكس قارنتها مع هادي، قلت اف دو اكس راه هي اف دو اي. شوف اف دو اكس راه هي اف دو اي في المجال ولا لا؟ اف دو اكس راه هي، علاش؟ لحقاش اكس كتنتمي لمجال اي، الوغ اف دو اكس راه هي اف دو اي في المجال. متفقين؟ هاي هاد اف دو اكس راه بلاصتي اف دو اي، يعني غتنتمي ولا درنا لحقاش كنخدمو في المجال. صافي هادشي اللي درنا، هذا هو التعليم اللي جا هذا. متفقين؟ قالك وليكن عنصرا من المجال اي. قلنا هذه مهمة. إذا كانت اف قابلة للاشتقاق والشيء قابل للاشتقاق اف دو بحال الشيء قابل للاشتقاق في اف دو وتكون قابل للاشتقاق في حقاش الشيء اش وصل لنا اف ولا وصل لنا اف ولا عدد اكس، وصل لنا اف، يعني خصنا نديرو قابل للاشتقاق اف تاع. دابا تصنتوا لي، دابا الا كانت هاد اف قابله للاشتقاق يعني شتو لي اف دو جي خصها تكون قابله للاشتقاق واش اكس ولا في اف دو خصو قابله نورمالمون في اف دو متفقين؟ هادشي قال لك اذا كانت اف قابله للاشتقاق واش جي قابل للاشتقاق اف دو فان جيرو اف قابل للاشتقاق في اقول عليها. ولا بدلو لكم جيرو اف رونشي، هادو غتقلبوا واش تولي. اذا كانت جي قابله للاشتقاق و اف قابل للاشتقاق في اف دو فان جيرو اف قابل للاشتقاق في وهادو تا هما اش غيوقع لهم؟ غيبقاو هما متفقين. الا قلب لك هادي قلب بجيرو اف رونشي، اف رونشي اش تقول؟ لتكن جي دالة معرفة على المجال اي و اف دالة معرفة على المجال جي، بحيث اف دو اي من جي غتبقى هي. متفقين؟
نتمنى واحد دابا تكونوا غادي تفهموا معايا فيه متفقين. عرفتي علاش بقى سمحوا لي دابا حنا دابا عوض هذا اش قلنا عوض اجراو اف قلنا عطانا اف رونج واش نتاكدوا اف رونج عطانا اف رونج يعني عطاك اف بين اوسين جي دو اكس متفقين. اش تقول تصوت لي اللي تكون جي داله معرف على المجال اي جي داله معرف على المجال اي متفقين و اف داله معرف على المجال جي هاد اف هادي داله معرف على المجال جي بحيث اف دو اي دايره شي غلقه هي عرفتي علاش حقاش هادو بقاو كيف ما هما لو كل فاش تا قلبتي هاد المجالات وقلبتي هاد الصور هادو ولات جي داله معرف على المجال جي و اف داله معرف على المجال اي وكانت عندك اف رونشي غيتقلب هذا غتولي اف دو جي ديالنا اي. انت شوف دابا تخيل معايا ولات هادي اللي تكون جي داله معرف على المجال جي و اف داله معرف على المجال اي بحيث اش تولي هادو غيتقلبوا حقاش هادو قلبتيهم غتولي اف دو جي ديالنا اي. تما حتى دابا تكونوا غادي تفهموا معايا في هادشي هكذا فهمي دابا في التعريف هكذا سالي دابا التعريف ها هو شرحتو لكم. دابا غندوز لواحد التعريف اخر غندوز لواحد التعريف اخر هذا التعريف تاع قابليه الاشتقاق في نقطه. دابا غندوز التعريف تاع الاشتقاق على المجال. اش قال لك التعريف؟ قال لك اذا كانت اف قابله للاشتقاق على مجال مفتوح اي نشوفوا واش مجال مفتوح ولا مجال على مجال اي كما كان هو مجال اي و جي قابلة للاشتقاق على مجال جي بحيث تهو اف دو اي خاصو يكون ضمن جي خاصو يكون ضمن جي ضروري. فإن جيرو اف دالة قابلة للاشتقاق على اي ولدينا هاد الخاصية مهمة خصكم تكونوا حافظينها. ولدينا لكل إكس ينتمي إلى إي جيرو إف بريم تاع إكس كتساوي جي تاع إف دو إكس بريم كتساوي إف بريم تاع إكس فوا جي بريم رو إف. كاين مغيفهمش هادي يعني كتساوي اف بريم تاع اكس فوا جي بريم تاع اف دو اكس. هذه القاعده خصكم تحافظوا ان جيرو اف بريم دو اكس كتساوي اف بريم في جي بريم ديال اف دو اكس. هذه القاعده خصكم تكونوا عارفينها. هذا الاشتقاق على المجال هذا الاشتقاق في نقطه متفقين. دابا غندوز واحد التمرين تطبيقي باش كنت نشرح لكم هاد الشاري. غنحاول ندوز واحد التمرين تطبيقي دابا نمسح السبوره باش نحاول ندوز لكم التمرين التطبيقي. دابا التمرين التطبيقي قال لك نعتبر الداله اش دو اكس كتساوي سينيس راسين اكس بلس 1. نحاول نتاكد منها سينيس راسين تاع اكس بلس 1.
دابا في هاد التطبيق هذا قلت لك أدرس قابلية الشقة الدالة اش، ولا قلت لك بلا نشوف السؤال، بلا تسمح لي نشوف السؤال. قال لك السؤال قلت لك بين أن، أنا كيف يكون السؤال، بين أن اش قابلة للاشتقاق على موازاة بسافين، وأحسب اش بريم دو اكس. دابا انت اش غتقول؟ نضع، دابا هادي كيف كتشوف كتكون عندك جداول السينيس والجذر. انا درنا نضع اف دو اكس كتساوي جذر مربع اكس زائد واحد، و جي دو اكس كتساوي سينيس اكس. درنا حد دابا درنا هاد، نضع هاد متفقين. دابا شنو نقولو؟ اف كيف دايره اف؟ كي تبان لكم اف؟ داله حدوديه، داله جذريه، كي تبان لكم اف؟ تصنتولي اف داله ماشي حدوديه، اف داله فيها الجذر. الوغ خاص تحدد مجموعه التالي. نحدد مجموعه التالي في الوسخ. شوف غدوز الوسخ تحدد مجموعه التالي. مجموعه التالي هي اكس زائد واحد اكبر من او يساوي صفر، يعني اكس اكبر من او يساوي ناقص واحد. مجموعه التالي هي ناقص واحد في الاسلام فيه. متفقين لحد دابا فين؟ هذه مجموعه التالي. حددنا مجموعه التالي. مجموعه التالي تاع السني شناهي؟ هي ار، هي مقام كيخالف الصفريات. شناهي؟ معروفه مجموعه التالي تاع السينس. مجموعه التالي تاع السينس راه هي ار. الوغ هذه بما ان كاين اكبر او تساوي اذا غنديرو مغلوق. مجموعه التالي تاع السينس هي ار، بما ان كاين اكبر او تساوي غنديرو مغلوق. هذه معروفه. الوغ مجموعه التالي تاع اف هي مجال موازى بلا فيني. واش عطيك؟ بين ان قابل الشق على مجال موازى محلول ولا موازى مغلوق؟ موازى محلول. الوغ واش غدير؟ لدينا اف دالة قابلة للاشتقاق على موازى محلول اوفير بلس لانفيني، و جي دالة هي قابلة للاشتقاق على ار. باين حقاش جي السينيس. شنو هي السينيس؟ معرف علاش على ار، يعني الوغ جي قابل للاشتقاق على ار. متفقين. هاي شوفوا التعريف. قلنا اف قابل للاشتراك على اي، اف قابل للاشتقاق على هذا، جي قابل للاشتقاق على مجال جي. هذه جي هذه جي اللي مكتبهاش لي. جي قابل للاشتقاق على مجال جي، يعني جي قابل للاشتقاق على ار. وخاص تكون اف دو اي ضمن جي، يعني خاص تكون اف تاع هذا المجال ضمن ار. نقول لدينا اف تاع المجال موازى بلس لانفيني ضمن ار. كاين اللي غيقول لي علاش درنا ار؟ حسبوا في الواسع. كاين اللي غيقول لي علاش درنا ار؟ اف تاع المجال، ولكن قبل ما نرسم صورة المجال قلت لكم ديك الاتصال خاصكم تشوفوا راه حتى بالدالة واش هي تزايدية ولا تناقصية. الوغ غتشتق اف بريم دو اكس هكا تساوي هي جذر مربع اكس زائد واحد بريم. شحال الشقة تاعها؟ هي اكس زائد واحد بريم على جوج جذر اكس زائد واحد، هي واحد على جوج جذر اكس زائد واحد. هاد أكبر من الصفر، يعني اف بريم أكبر من الصفر، يعني اف دالة تزايدية. هاي علاش؟ حقاش جذر موجب، جذر مربع موجب، وواحد موجب وجوج موجب، الوغ كاملة موجب. الوغ اف دالة تزاوية. نعرف من اف دالة تزاوية غنكمل. عرفنا دالة اف دالة تزاوية صافي سيدي. عرفنا دابا الدالة التزايدية. غدير اف تاع المجال موازى بلس لانفيني كيساوي، نعرف مجال محلول غدير ليميت
حيث إكس كيقول موان زان دو إف دو إكس فاصل النقطة اللي نيت حيث إكس يقول شنو الدالة التزايدية؟ يعني أن هادو مغيتقلبوش غيبقاو كيفما هما. هادي موان زان اش؟ موان زان بلوس، شوف موان زان بلوس ولا موان جا موان اش معرف على اليمين تاعك أرض موان زان بلوس، وهادي اللي حيث إكس يقول بلوس لافيني ديال إف دو إكس. دابا نحلو المجال، دابا إكس يقول موان زان، حسبوا هادي غتعوض موان زان بلوس أن هي زيرو، حسبوا هادي غتعوض إكس عوضها بلوس لافيني، بلوس لافيني بلوس واحد بلوس لافيني، جي درت بلوس لافيني هي بلوس لافيني. واش المجال زيرو بلوس لافيني درنا إر ولا لا؟ هاد المجال راه درنا إر باينة، حقا زيرو بلوس لافيني راه كاين في إر، ألوغ إف تاع هادي درنا إر. هادشي قلت لكم بلا ما تبركنو عليها، متفقين؟ بما أن ولدينا هذه درنا هذه، إذا غتقول إذا اش دو إكس اللي هي جي اش قلنا؟ إذا جي رو إف هاي، إذا جي رو إف يعني اف جي رو إف يعني جي رو إف يعني السينيس تاع رو هذا يعني اش دو إكس، يعني جي رو إف دو إكس يعني اش دو إكس قابلة للاشتقاق على هنا مجال، على المجال موان زان بلوس لانفيني. هانتوما ساليتو هادي، ها إذا كانت إف دالة قابلة للاشتقاق على إي وجي قابلة للاشتقاق على جي بحيث إف دو شي، فإن جي إف دالة قابلة للاشتقاق على إي هي هادي. هانت بينت أن يشتقق على هادي، ولدينا اش بريم دو إكس كتساوي سينيس راسين إكس زائد واحد بريم، هادي كاملة بريم. اش كتساوي؟ كتساوي بحال قلتي جي رو إف، بحال دابا هادي هي جي رو إف، هاي بحال كتجي جي رو إف. شنو الشقة ديال جي رو إف؟ كتشد هادي كتشقها، يعني هي جذر إكس زائد واحد بريم. أنا نشرح لكم سينيس بريم تاع جذر إكس زائد واحد، هادشي اللي كدير جذر إكس زائد واحد شحال الشقة تاعو؟ هو واحد على جوج جذر إكس زائد واحد، هادي معروفة، هادي معروفة هادي. ولا غدير إكس زائد واحد بريم هكا. الشقة تاع السينيس شحال؟ الدائرة المثلثية، هنا كاين الكوس، هنا كاين السينيس. الشقة كتبقى غير بحال في الملحق هكا، كتبقى غير بحال الدوران. الشقة هنا كتكون موان سين، هنا موان كوس. دابا الشقة ديال سين هو الكوس، يعني كوس جذر إكس زائد واحد، يعني اش كتساوي؟ سمحوا لي نكمل لكم هنا. هادي شحال؟ يعني واحد على جوج جذر مربع إكس زائد واحد كوس جذر مربع إكس زائد واحد. صافي حنا سالنا التمرينات. هاكا دير البرهان بحال ديما نعطيك شي دالة باينة فيها، تكون باينة فيها مركب دالتين، كدير نختار اف هي الدخلانية وشي هي هادي باش تولي عندك جي رو اف، تولي عندك جي رو اف، تولي عندك جي تاع اف تاع اكس، وتطبق على القاعدة. متفقين؟ نتمنى واحد تكونوا فهمتوا هادي. الحصة المقبلة ان شاء الله غندوزو الاشتقاقات الدالة العكسية ان شاء الله.